يمكن الطريقة الوحيدة يلي منتشرة يلي بإمكانك من خلالها تزود أداء معالجك هي كسر السرعة. وصحيح إن هي طريقة فعالة صراحة، ولكن في كتير ناس ما بتقدر تعملها أو ما بتحبذ إنها تعملها، إما خوفا إنه الضمان يروح عليها، أو خوفا على القطعة نفسها لأنه ما عندها خبرة بالموضوع، أو مثلا ما عندها التبريد الكافي لكسر السرعة فخايفة من درجات حرارة عالية، وغيرها من أسباب تانية كتير. فبهالفيديو في طريقة تانية تزود فيها أداء معالجك وهي آمنة تماما، ولكن ما رح تاخد زيادة بالأداء إلا بالألعاب بس. فإذا هذا الموضوع بيهمك تابع معي الفيديو. السلام عليكم، معكم عامر من قناة هاردوير ماركت. لا تنسوا تضبطونا باللايكات، ورسالة سريعة من سبونسر الفيديو، موقع كيس فان. موقع من خلاله ممكن تشتري مفاتيح ويندوز 10 و11 وبرامج مختلفة مثل الأوفيس أو غيرها. على سبيل المثال بدنا نشتري ويندوز 10، بنضغط على باي، نعمل اد تو كارت، واكيد ما بننسى نستخدم كود الخصم الخاص بالقناة HMA50، رح يعملنا خصم 50%. واخيرا بنعمل تشيك اوت، بندخل بياناتنا وطريقة الدفع، وبالاخير بنعمل بليس اوردر. رابط موقع كيس فان وكل الروابط اللي رح تحتاجوها رح تلاقوها بالوصف تحت الفيديو. بعد ما خلصت اخر فيديو عملته يلي لخصت فيه كل الامور والاطلاقات يلي صارت بكومبيتكس، ضل الان بمخي شغله واحده، وهي توجه انتل بالاجيال القادمه بحيث انها توقف استخدام الهايبر ثريدنج. وعلى كلامهم، مع انه الهايبر ثريدنج جدا مهم، على كلامهم رح يحصلوا اداء افضل مع سحب طاقه اقل، وهذا الشيء رح يحققوه عن طريق انه يزودوا عدد الاي كورز بالمعالج. فهي الفكره ضلت براسي، وهذا اللي خلاني ساوي هذا الفيديو اصلا. قلت لحالي خليني اعمل محاكاه للموضوع بالمعالج اللي عندي. المعالج اللي عندي i9 12900K، فيه اي كورز وفيه هايبر ثريدنج، خليني جرب طفي الهايبر ثريدنج شوف الاداء كيف راح يكون. خليني كمان جرب طفي الاي كورز شوف الاداء كيف راح يكون. خلينا نفهم هل الموضوع له فائده فعلا ولا كله كلام فاضي. النتائج اللي توصلت لها صراحه كانت غير متوقعه تماما، وخليني احرق لكم الموضوع طلع سيف ذو حدين. عشان تفهم الموضوع بشكل عام خلينا نبلش بالبدايه للناس يلي ما بتعرف شو يعني الهايبر ثريدنج. راح الخص لك اياه بكلمتين. المعالج فيه انويه او كورات، كل كور عاده فيها ثريد واحد تشتغل، يعني كأنه خط عمل واحد بإمكانها تشتغل عليه. الهايبر ثريدنج أو مثل ما بيسموه السيمولتينيوس ملتي ثريدنج بيساوي الكور الوحدة فيها ثريدين. يعني كمثال بس لوضح لك الموضوع، اعتبر إنه الكورة شخص موظف، اعتبرني أنا عم بشتغل بإيد وحدة. لما شغل الهايبر ثريدنج أو انتل تعمل المعالج داعم للهايبر ثريدنج صار لي إيدتين، فأنا بأنجز شغل بسرعة أكبر، ولكن هذا مو معناه إني رح آخذ دبل السرعة لأني عم بستخدم ايد تاني بالشغل. لا، راح انجز الشغل اسرع ولكن مو دبل السرعه. هي فكره الهايبر ثريدنج بشكل عام، بحيث انها تساوي النواه الواحده يطلع منها ثريدين او مسارين، فبتنجز الشغل بشكل اسرع. طب اكيد راح يجي شخص يقول لي طب طالما هي التقنيه مفيده ليش بدك تطفيها؟ راح اقول لك ليش بدك تطفيها. بشكل عام مجرد انه النواه او الشخص نفسه عم يعمل شغلتين بنفس الوقت، هذا بيولد تاخير بالشغل او الليتنسي. والليتنسي هي العدو الاساسي لكل الالعاب. طالما في ليتنسي معناها في خساره بالفريمات. فتكنيكلي اذا منطفي الهايبر ثريدنج بنخلي النواه تستلم شغله واحده، المفروض الليتنسي تروح والفريمات تزيد. ولكن المفروض هذا الكلام على الورق بس. خلينا نشوف الاختبارات هل فعلا هذا الكلام راح يكون صحيح. الاختبارات كلها مثل ما قلت لكم على معالج i9 12900K. هذا المعالج تقسيمته 8 انويه اداء بيرفورمانس كور وهدول 16 ثريد، و8 انويه افيشنت كورز وهدول 8 ثريد، يعني 16 كور 24 مسار. الكارت المستخدم هو RTX 3090 مع رامات 32 جيجا بايت سرعه 3600 ميجا هرتز. الاختبارات كلها على 1080p. بعرف انه مو هي الدقة المناسبة للكرت، ولكن انا عم حاول ساوي سيناريو يكون فيه اكبر ضغط ممكن على المعالج، لدرجة انه ممكن ساوي عنق زجاجة بالمعالج، وهذا اللي فعلا عم حاول ساويه. بالعاب الاي سبورت خليتها كلها 1080p competitive setting mix بين لو ميديوم، بحيث انه معظمها يكون ما استخدام الكرت 100%. وبالنسبة لالعاب الستوري مشان اعمل نفس السيناريو تقريبا استخدمتها 1080p low setting وشغلت DLSS على كواليتي، فهيك انا قللت الضغط
بشكل كبير على كارت الشاشة، فاستخدامه نزل عن 100%. فصار مثل ما قلت لكم هو عنق زجاجة من المعالج، ولكن أنا اللي مساويه لأنه الإعدادات اكستريم شوي، ولكن هذا الشيء أنا متقصد أعمله مشان أقدر أظهر الفروقات. وأخيرا كل الاختبارات اللي عملتها هي كانت على ويندوز 10. خلينا نبلش باللعبة الأولى معنا وهي لعبة CS2. بالبداية خليني أشرح لكم النورمال يعني المعالج بدون أي تغييرات، النو اي كورز من اسمه مطفي الاي كورز ولكن تارك الهايبر ثريدنج شغال، والنو اي كورز ونو هايبر ثريدنج يعني ما في اي كورز ومطفي الهايبر ثريدنج. وهون كان في زيادة أداء بسيطة جدا بالنو اي كورز، ولكن إلى حد ما استفدنا شيء بطفينا للهايبر ثريدنج. خلينا نجرب لعبة من أتقل الألعاب اللي موجودة حاليا، لعبة سايبر بانك 2077. هون كان في تفوق واضح لما طفينا الاي كورز، والغريب انه لما طفينا الهايبر ثريدنج الأداء قل. الواضح انه هاللعبة بتستفيد فعليا من الهايبر ثريدنج، وهالنتيجة جدا مستغربها. خلينا نشوف لعبة ستوري تانية جوست واير طوكيو، وهون اخذنا اداء زيادة بطفينا للاي كورز، وكمان اداء شوي تانية زيادة لما طفينا الهايبر ثريدنج. اللعبة اللي بعدها اوفر واتش 2، وهون الصراحة النتائج كانت جدا صادمة. صحيح تغلبت شوي باني اعمل بنش مارك لهاللعبة، استخدمت بنش مارك خارجي وعدته عدة مرات واخذت افريج، ولكن من اللي تبين معي فهاللعبة بطفينا للهايبر ثريدنج بناخد فرق أداء محترم، ويمكن هذا من أكبر الزيادات اللي رح تشوفوها بكل الاختبارات. بالنسبة للعبة ببجي ستيم كمان هي كانت ماشية على نفس النمط، بتحسه صار نمط متكرر. لما تطفي الاي كورز بتاخد أداء زيادة، ولما كمان تطفي الهايبر ثريدنج بتاخد أداء شوي تانية زيادة. بلعبة شادو اوف ذا تومب رايدر كمان إلى حد ما نفس النتائج، ولكن هون الفرق يلي يذكر أخذناه من طفي الهايبر ثريدنج مو من طفي الاي كورز. بلعبة ذا فاينلز كمان تقريبا نفس النتائج، اطفي الاي كورز اداء زياده، اطفي الهايبر ثريدنج اداء زياده اكثر. واخيرا لعبة فالورانت وكمان تقريبا نفس النتائج، مع انه مثل ما قلت لكم التحسن الاكبر عم ناخده من طفي الهايبر ثريدنج مو من طفي الاي كورز. طيب مبدئيا يلي بنقدر نستنتجه من هالاختبارات اللي عملتها انه ايه فعلا ممكن ناخذ اداء زياده من طفي الهايبر ثريدنج، مع انه مثل ما قلت لكم تقنيه مفيده، ولكن بالالعاب بناخذ اداء زياده بطفيها. ولكن قديش فرق الاداء؟ من اختباراتي كحد اقصى كان بلعبه اوفر واتش هو تقريبا 10%، ما هالفرق الاداء الكبير صراحه. طفي الاي كورز كمان عم يعطينا اداء زياده، وهذا على حسب توقعي او تحليلي الشخصي، انه انت هيك عم تفرض على اللعبه ان تستخدم البرفورمانس كورز بس، فعم تاخذ فرق الاداء. مع انه يعني الوضع غريب صراحة. الويندوز 10 بآخر أبديتات ما عاد خربط وخلاك تستخدم أنوية غلط، فما بعرف شو الفكرة من طفي الإي كورز عم يعطينا أداء زيادة، ولكن الموضوع كونسيستنت بعدة اختبارات النتائج عم تطلع نفسها. ممكن مع الويندوز 11 يختلف الوضع، هيك قريبا حيكون في فيديو للويندوز 11 لما تنزل نسخة ال 24H2 بشكل كامل، حنشوف اختبارات زيادة ساعتها. طيب معناها فكرة انتل بأنها تطفي الهايبر ثريدنج هو منيح من ناحية أداء الألعاب، رح ناخد أداء زيادة، ولكن هذا الشيء تبين معي إنه هو سلاح ذو حدين، لأنه أداء البرامج تغير بشكل كبير. وخليني أرجيكم النتائج. باختبار سينابنش 2024 الوضع الطبيعي كان بيجيب اختبار تعدد الأنوية حوالي 1300 نقطة. لما طفينا ال8 أنوية الإي كورز نزل السكور لل1000 نقطة، خسارة كبيرة صراحة بالأداء. ولما رجعنا كمان طفينا الهايبر ثريدنج والاي كورز مطفيه نزل السكور لل770 نقطه، يعني تقريبا خسرنا 40% من اداء المعالج، وهي خساره جدا كبيره. طبعا هالخساره الكبيره حتشوفها باختبارات تعدد الانويه. باداء السنجل كور صراحه بالبرامج الوضع ما اختلف ابدا. شفت برنامج تاني اللي هو السي بي يو زي، هون كمان السكور نزل من 10900 نقطه تقريبا لحدود ال 6000 نقطه، واللي هي تقريبا بحدود ال 40% خساره بالاداء. فمشان هيك كنت عم اقول لكم الموضوع سلاح ذو حدين. انتل على كلامها راح تعود فرق الاداء الكبير هاد بالمالتي كورز بانها تزود اي كورز او تحسن من الاي كورز اللي موجوده بالمعالجات، فهيك راح تعوض فرق الاداء هاد، وبنفس الوقت راح تاخذ اداء افضل بالالعاب انها طافيه الهايبر ثريدنج، وراح تاخذ سحب طاقه اقل، لانه من تجاربي اذا الهايبر ثريدنج شغال كان سحب الطاقه بحدود ال 180 واط، لما طفيته نزل لل 150 واط. فايه فعلا انت بتوفر بسحب الطاقه بطفيك للهايبر ثريدنج. ممكن يكون بعضكم شايف النتائج ما لها منطقيه، مين اللي راح يخسر 40% من اداء معالجه مشان 10% باداء الالعاب، ولكن انا شايف له شويه استخدامات مشان هيك عملت هذا الفيديو. مبدئيا للناس اللي عندها مثلا رايزن 9 3950 اكس، رايزن 9 3900 اكس
12 كور و16 كور، او الرايزن الجيل اللي بعده الرايزن 9 5900 اكس وال 5950 اكس، هدول الناس اوريدي المعالج عندهم كتير قوي، فاذا عندهم عنق زجاجه مع اي كرت من الكروت الجديده فبامكانك تطفي الهايبر ثريدنج وراح تاخذ اداء ببلاش بالالعاب. بشكل عام للناس يلي بتستخدم جهازها بس للالعاب، بنصح الناس اللي عندها 8 انويه على الاقل هي بامكانها تفكر تطفي الهايبر ثريدنج. للناس اللي معالجاتها اقل من 8 انويه، اذا بتطفي الهايبر ثريدنج بصير استخدام المعالج عالي جدا، ممكن يقرب ل 100%، واذا قرب ل 100% حتبلش الدروبات، فحتصير التجربه اسوأ فعليا. غير هيك ممكن يستخدم هيك شغله الناس اللي عندهم اي 7 او اي 9 من الجيل 12 13 14 من انتل، كانوا يفكر بيطفي الاي كورز او يطفي الهايبر ثريدنج، اذا مثل ما قلت لكم استخدامه بس للالعاب. غير هيك الموضوع ما بيستحق. يعني فيكم تقولوا هذا الفيديو صراحه عملته مجرد فضول مني، بدي اعرف شو اللي ممكن ناخده نتائج، ما توقعت الارقام اللي طلعت صراحه، ولكن بالنهايه الموضوع بيرجع لك انت. انزل على التعليقات اكتب لي شو المعالج اللي عندك وشو راح تساوي، هل راح تغير اي شيء ولا راح تتركه مثل ما هو. بالنهايه طبعا حابب اشكر المنتسبين للقناه. اذا عندك اي مشكله او استفسار حاببني انا احل لك اياها شخصيا، الانتساب للقناه بيتيح لك هالميزه، بتصير بتقدر تحكي معي صوتيا بسيرفر ديسكورد. رجعت اتسلى بهذا الفيديو وشكرا لكم جميعا على المشاهده. السلام عليكم.